بتزوج. السلام عليكم الاخت. عليكم السلام ورحمة الله. واش الحال؟ بخير؟ Ça va، وانتايا راك مليح؟ جينا نطلبوا الحسب بنسب لوليدنا. خوك، انا خوك، انا خوك خويا. اخويا رؤوف، اطلب الحسب بنسب الى اخويا رؤوف. تقبلين الزواج؟ دخلها direct هكذا نتايا؟ هكا direct، qualité direct. direct. تحية direct. بصح حميده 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 حميده، خويا، سقسيها شحال توزن. قولي لي la demoiselle، شحال توزني في la taille؟ 80 80 كيلو، بزاف. يا يما، ما تاكلي الميده complet. بزاف حميدة، الحالة ثقيلة. انت مرتك، انت ما تبغاش فريان معي، معليش راهو. اه. خلينا فريان. قول الاخت، شحال عمرك؟ 23 سنة. مع من ساكنه، مع داركم ولا مع الجيران؟ لا لا، مع الدار باينة. مع الدار، الله يبارك. ما انا خويا بكري كان يعيش مع الاغنام، ودوك عايشين مع خاوي مع الاغنام. مع انصار. انا مالي. لا خويا. معاه، رجعني كبش، رجعني كبش. يا كريم، سمعت؟ صح. الراس. صح، ودوكا مع من عايش دوكا حميدة؟ عايش معنا en famille. مع الحيوانات. نهضر يا رؤوف يا خويا عليك يا راسك. خلاص، اسمح لي خويا كبير، سمعتي؟ اسمح لي. اسكت، سمعتي madame، parce que خويا كان عايش مع العتروس وكنا نعطوا ياكل تبن، ناكلو غير تبن. كان ياكل بزاف تبن بصح. كان ياكل بوطه، نص بوطه. جماعة.